لمتابعة كل ما هو ممتع وجديد، قناة أكرم الشميساوي، اضغط اشتراك. ما تقول لي قاعد جاي كنك اقول لك صدق اكرم يا تشتغل؟ لا. هسه وين اشوفه؟ ما تقول لي وين اشوف، بس انا هاوي اصير دكتور. دكتور؟ اصير دكتور اخوي، انا اشوف لي شغله بالعماله واترك الدكتور. زين انت عندك شهادة؟ هذه شهادة ابتدائي. انت شلون تصير دكتور؟ شهادة شنو؟ يعني دكتور تصير، يعني فهمني شلون، ما اعرف شلون تصير دكتور. ما يراد له شيء هسه، ما يراد له شيء الدكتور شنو؟ يعني هسه انت تروح للدكتور يكتب لك وصفه، تعرف تقراها؟ لا خمس صدق. بس شخبطيه العالم تعرف، ما ادري ليش هي شخبطه يعطيك هاي، هي شخبطه الدكتور، ها شخبطه الورقة يعرفون. ما يراد لك شيء. زين هسه هذا صاحب وياي تشتغل؟ شو اشتغل شنو؟ fitter. انا اشتغل fitter؟ انت طير طير fitter. مو صدق صدق. لا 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 لا، خبر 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 خبر. الو ها نوري، شلونك يا اخوي؟ حياك الله. اقول لك هذا اللي يشتغل وياك العامل البطال؟ اي اجت عدله، اقول لك هذا صاحبي بده يشتغل. ايه شغلك شهر، اقول لك تشتغل؟ صدق كذي ما له شغل، قل يمي. هاي يقول سيارة هسه بدقائق اكملها لك. على المرة وداعتك شغلك شهر. هذا ايه يما اقول لك. شو وقت تجيك؟ امر ليت ليت رأيك تجي؟ هسه هسه اروح له هسه. بعد ان شاء الله. هسه هسه خقل هسه جاي لك. شغال الرهوة؟ إيه، ها مضبوط، ماك على اخذ على المرة. ايه إيه نجيك هسه، هسه راح نجيك هسه راح نجيك. شغل شغل. الف مبروك عليك يا شغل. ايه هاي رحم الله والديك. لك رصيد بالخمسة. والله اخوي بس يعينك. خابر بي وترجعني. هاي رحم الله والديك. تدلل. حبيب قلبي 100 هيك. شنو يلا سحسب. يلا، يلا. السلام عليكم. السلام بعد شلونك قلبي. يا سعدي؟ شلونك؟ حبيبي شلونك؟ بعد قلبي انا بيك. هذا العامل الجديد اللي جبته اياه. حيا الله. عامل مضبوط. هاي رحم الله. دير بالك عليه. شو style ابشر. وين اكو fitter يجي؟ يلا. ترخص نوري. بعد قلبي انا بيك. مشكور يا عسول، مشكورين. حبيبي. هسه شنو؟ روح البس البدلة، روح للمخزن البسها وتعال يلا بساعة اشتغل. بس البس البدلة؟ البسها. انا مسافر اللي هي ليل. ما على الصوت الحلو. قعدنا بالبداية، الله اكبر عليك. شغال صوتك حلو؟ الله صوتك حلو. قعدنا بداية اول ما اشتغل. شو صوتك حلو، شو اسوي؟ جواك الله. يا بشر قضى هي بدله صار لك ساعة ما لابسها. انا غيرك يا اخي. وتالي تكشف وين رايحين؟ يلا يلا يلا، ما صار شيء ما صار شيء. نجيب النسوان 10 بساعة. 10؟ يلا صار صار. هاك استاذي استاذي. يابا مو 10 سباين نسوان 10 كنا نجيب. هاي شنو هالطرقعه السوداء هاي؟ خلاص هادي. سباين 10 نجيب نفسها يلا. هني هاي. مو 10 سباين اقول له. هذا كيفك استاذي؟ هو انت الشيء براسه هاي بعد النعل على الارض جابك لي. هذا كيفك صار صار. درب نفس عدل بساعة يلا. هاي زبان استاذي. اقول لك الا بالسبانه جيب لي درب نفس عدل. عادل لو شهيد. اقول لك روح جيب لي درب. هذا كيفك استاذي؟ شو تقضي؟ اكل لا ضحك عندك انت شنو؟ الو حبيبتي. هلا قلبي. حاليا بالصيدليه دكتور. اي قاعدين مراجعين وهذا. اي مشتاقين يا روح. انت وين؟ هذا وين راح؟ صار له ساعة وديته على درنا فيس. هاي شلون طرقعه سوداء. لا لا لا، عرضا على هالجيبه هذا القشرة جايبه لي. العامل هذا الاكشر. امر لك امر لك انا امر لك. ما شغل هذا صياح يمي ذول الدكاترة، واحد مريض عندهم مو جاي يصيح مو يمي. ايه. امر لك مشتاقين حياتي. هلا حياتي قلبي روح. هلا والله. ولك يا هذا اللي شغل سادي؟ مشغلك في ترجيح حبك انا مشغلتك. سادي كيف سادي؟ عم قوم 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 قوم. سادي. قواك الله قواك الله. قواك الله. شدك شيء. عندي ال power. power؟ اي والله. شو قضيتي؟ انت محافظ على السيارة؟ على السيارة. عمي شو سالفتك؟ كان هنا السيارة دور هنا وصلت. وين هو ال power؟ power هنا جو ال tire. tire؟ طلع ال tire شوف. من شنو صلحك عليه؟ بس تعال شيل خليني اصعد من هناك انزل من هناك. تعال سلطتك. شو القضية يا اخوي؟ صدق ما له شغل. هاي دوام. ما له شغل ما له شغل، هسه كمل اكلها. وين هو هنا؟ نعم. اي نعم. كم تاير هي به؟ اخويا مو حشي، كم تاير به؟ أربعة. أربعة جا اخويا. شو عليك بيه لأن اخوي انت عليك بالباور هنا، الباور شو عليك بالتاير هذا البقية؟ اوه صعبة شغلته، صعبة. شو صعبة؟ صعبة هذا شغلتي. ما سلم هذا شغلة تحته. لا ترى شغالة؟ مو غير شو شغالة؟ قدامك انا ما اضحك شيء. اخوي جاي اسالك ما شغله، طلع سيارة مضبوطة. يلا فطني يلا وراي دوام. بس اوقف اوقف شوي، اوقف شوي. هذا كلينس؟ شو هنا كلينس؟ يلا عم اخذ كلينس يلا. العفو. ايش عندك قلت لي؟ جاب شغال صعب تنزل. وين ال power على ورقك. وين ال power؟ عفنا شغلته تعبان. يلا ما عندي شيء بس ال power. power صعب يعني ما عندك شيء غيره؟ ما عندك شيء تقدر تسويه ولا؟ اخوي سهل ما رد شيء بس شوي، بس شلون هي؟ منين صعب؟ عندك درج؟ بس اطلب منك ما ذي الصفحة هناك سيبون. ماشي ماشي. لا لا ابو جاب. استاذك وين استاذك؟ لا شوي استاذك. استاذي؟ كل مرة نصلح وين استاذك؟ استاذي استاذك وين؟ استاذي. السلام عليكم. شلونك؟ جاي اصلح له ما يرضى علينا هذا الشيء. ما راح. شوف هذا وين راح؟ لا ما اسوي لك يا وين شو اسوي؟ سايح عليك الاربع تيارات اصفر من هنا. قلبه هسه اسوي ما صرخ. شغلي الله اكبر. هو ما يصلح. هو كان باطل حلم عنده يصير دكتور وهو ما يعرف الدار من الدور. ما في شيء تعبان. ها عندك الوصفة جيب لي نص اللي ما في شيء، ما في شيء. شغله بنكون سلامات سلامات. ما في العافية، سلام عليكم العافية. شنو راسك وجعك؟ قول آه، نفس عميق. قول آه، نفس عميق. آه، هل جر نفس، جر نفس، سوي آه، نفس عميق، نفس عميق. آه، سوي آه، آه، نفس عميق بعد. آه، هاي التهاب عندك كل بداية ان شاء الله. سوي صدق؟ انا شو دكتور؟ انا استاذ شغال استاذ. لا لا بجابك عليك صدق كذي استاذ. لا استاذ صدق كذي استاذ. لا استاذ، لا استاذ، لا استاذ، لا استاذ. الناس كل من سوبره وانا النصر تبرالي، بالفترية تعذبت والسمكريش الحالي، والما يدير الابسطل مرات جوان مطل، وكل شضاح وغالي وانا النصر تبرالي، مرات الشغل شطل وكل شضاح وغالي وانا النصر تبرالي، وسرحت يا راس الحقد يا ربي مو رايح اجي، وان كان ظل التالي وانا النصر تبرالي. قامت تخبط ميودين يا ربي مو رايح اجي، وان كان ظل التالي وانا النصر تبرالي، لا قربي ولا بدي بس المراية قبالي وانا النصر تبرالي.